مشدوده كده بس بس مش قوي قوي عشان ما تحبهاش. طعم سنه ورا قوي والفاشن الاسود عادي واللون بيبقى يعني انا مش عايزه اعمل لون بس انا بحب اللون وده كان بس في تشميل. يعني انا عملت نفس الاسلوب ممكن مثلا نخلي تاني السموكي شويه عشان حاجه جديده. الباقي انت بقى شوفي بقى الله قوي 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 يا